قلة البركة في الوقت والبخل في الخير وكثرة القتل. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن من أشراط الساعة أن يتقارب الزمان وينقص العلم وتظهر الفتن ويلقى الشح ويكثر الهرج. قالوا: يا رسول الله وما الهرج؟ قال: القتل. معنى يتقارب الزمان أن يعتدل الليل والنهار، أو يدنو قيام الساعة، أو تقصر الأيام والليالي، أو يتقارب في الشر والفساد، أو تسارع الدول إلى الانقضاء والقرون إلى الانقراض، في قلة الدين حتى لا يكون فيهم من يأمر بمعروف وينهى عن منكر لغلبة الفسق. والحق أن المراد نزع البركة من كل شيء. أخرج الترمذي من حديث أنس، وأحمد من حديث أبي هريرة مرفوعا: لا تقوم الساعة حتى يتقارب الزمان، فتكون السنة كالشهر، والشهر كالجمعة، والجمعة كاليوم، ويكون اليوم كالساعة، كاحتراق السعفة. قال الحافظ في الفتح تعقيبا على هذا الحديث: فالذي تضمنه الحديث قد وجد في زماننا هذا، فإنا نجد من سرعة مر الأيام ما لم نكن نجده في العصر الذي قبل عصرنا هذا، وإن لم يكن هناك عيش مستلذ. والحق أن المراد بنزع البركة من كل شيء من الزمان، وذلك من علامات قرب الساعة. ثم قال النووي: المراد بقصده عدم البركة فيه، وأن اليوم مثلا يصير الانتفاع به بقدر الانتفاع بالساعة الواحدة. يلقى الشح هو البخل في قلوب الناس على اختلاف أحوالهم، حتى يبخل العالم بعلمه، ويبخل الصانع بصناعته حتى يترك تعليم غيره، ويبخل الغني بماله حتى يهلك الفقير. وليس المراد أصل الشح لأنه لم يزل موجودا. قال القرطبي في التذكرة عن معنى الشح: يجوز أن يكون يلقى بتخفيف اللام والفاء، أي يترك لأجل كثرة المال وإفاضته، حتى يهم ذو المال من يقبل صدقته فلا يجد. ولا يجوز أن يكون بمعنى يوجد، لأنه ما زال موجودا، كذا جزم به، وقد تقدم ما يرد عليه. ولكن ذكر ابن حجر المعنى الآخر بالتشديد، وهو الصحيح، أن يلقى. قال: ويحتمل أن يكون بفتح اللام وتشديد القاف، أن يتلقى ويتعلم ويتواصى به، كما في قوله تعالى: ولا يلقاها إلا الصابرون. قال: والرواية بسكون اللام تفسد المعنى، لأن الإلقاء بمعنى الترك، ولو ترك لم يكن موجودا، وكان مدحا، والحديث ينبئ بالذم. قلت: وليس المراد بالإلقاء هنا أن الناس يلقونه، إنما المراد أن يلقى إليهم، أن يوقع في قلوبهم. ومنه إني ألقي إلي كتاب كريم. وقوله وتظهر الفتن، قال الحافظ ابن حجر: المراد كثرتها واشتهارها وعدم التكاتم بها، والله المستعان. قال ابن أبي جمرة: يحتمل أن يكون إلقاء الشح عاما في الأشخاص، والمحذور من ذلك ما يترتب عليه مفسدة، والصحيح شرعا، ومن يمنع ما وجب عليه، وإمساك ذلك ممحق للمال مذهب لبركته، ويؤيده ما نقص مال من صدقة. معنى الهرج، قال الحافظ ابن حجر: والهرج القتل، وأصل الهرج في اللغة العربية الاختلاط، يقال هرج الناس اختلطوا واختلفوا، وهرج القوم في الحديث إذا كثروا وخلطوا. ثم قال: وذكر صاحب المحكم للهرج معاني أخرى ومجموعها 9: شدة القتل، كثرة القتل، الاختلاط، الفتنة في آخر الزمان، كثرة النكاح، كثرة الكذب، كثرة النوم، وما يرى في النوم غير منضبط، وعدم الإتقان للشيء. وقال الجوهري: أصل الهرج الكثرة في الشيء حتى لا يتميز. روى مسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا تقوم الساعة حتى يكثر الهرج. قالوا: وما الهرج يا رسول الله؟ قال: القتل. روى مسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: والذي نفسي بيده، لا تذهب الدنيا حتى يأتي على الناس يوم لا يدرى القاتل فيه فيما قتل، ولا المقتول فيما قتل. فقيل: كيف يكون ذلك؟ قال: الهرج
القاتل والمقتول في النار. روى أحمد وابن ماجه عن أبي موسى قال حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن بين يدي الساعة لهرجا. قال قلت يا رسول الله وما الهرج؟ قال القتل. فقال بعض المسلمين يا رسول الله إنا نقتل الآن في العام الواحد من المشركين كذا وكذا. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ليس بقتل المشركين ولكن يقتل بعضكم بعضا حتى يقتل الرجل جاره وابن عمه وذا قرابته. فقال بعض القوم يا رسول الله ومعنا عقولنا ذلك اليوم؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا، تنزع عقول أكثر ذلك الزمان ويخلف له هباء في الناس لا عقول لهم. يتبين من هذا الحديث أمورا نراها ونعيشها ونتحسسها، فقد اضطربت الموازين وقل الورع وابتعد الناس عن دينهم، وإذا حصل مثل هذا اشرأبت الأعناق إلى المفاسد واستشرت الشهوات، انتشرت الحروب وتمادى القتلة في قتلهم، وأصبح إراقة الدم شيئا عاديا، بل إن هناك حروبا يدخلها الناس مجبورين ولا يدرون على أي شيء يقاتلون، وتزهق أرواحهم إلى بارها وهم لا يعرفون السبب، بل لا نكاد نسمع نشرة للأخبار إلا ونجد قتلا في مكان ما من العالم. فقد صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم بذلك، وهو الصادق المصدوق. السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لمزيد من العطاء والتألق.